إلى شرق الوطن، نظم أمس الأحد سكان حي زرامنة بعاد ولاية سكيكدة وقفة احتجاجية ومسيرة تضامنية مع عائلة الشاب كمال بوكرمة الذي قتل الخميس الماضي على يد مجموعة من الشباب بجوار كمالية بورنان هدام، حيث نظم التلاميذ وأوليائهم وقفة احتجاجية تنديدا بالجريمة النكراء التي راح ضحيتها كمال بوكرمة. مزيد من التفاصيل في ميكروفون محمد حمده. ولدي مات، اللي قتل ولدي يموتوا، لازم يموتوا، لازم. صرات اللي ما صرات، ماتوا في الجزائر، ماتوا في وهران، ماتوا في كل بلاد. بصح انا المرة هذه ما نعقبهاش، احنا ما نسمعوش ولدي. الامن الدراري هادو، تسمى الدراري هادو راهم تسمى مشوكين درك، تسمى نهضر لك بالدارجة، ورانا حنا الاولياء تاعهم مبطلين الخدمة تاعنا وجايين هنا، تسمى واش لما جايين نتضامنوا مع المرحوم الله يرحمه ويوسع عليه. ثانيا جايين باه نطلبوا من السلطات توفر لنا الامن للدراري هادو، الدراري هادو راهم خايفين لا يخرجوا من الديار. وعلى اثر.